المهم، هانا بيوتي اليوم كان عندها شراع، كان عندها جلسة سرية تاع تأييد حكم، حبت تنقص في الشراع. المهم، هما je pense كانوا راح ينقصوا لها، هي طولها عامين، je pense كانوا راح ينقصوها هذاك العام ولا ينقصوه لها، المهم عام وشهرين ولا. خرجت وحده في les réseaux sociaux دير les lives وتقول لكم هانا هذو اليامات تخرج، هانا هذو اليامات تخرج، هانا هذو اليامات تخرج. هيا شا داروا في المحكمه؟ يعني انت يا خرجتي طعنتي في القانون، يعني انت اللي راكي تسيري في القانون الجزائري، ما راكي تقولي لهم هانا هذه اليامات تخرج. على جال هذه الكلمة تاع هانا هذه اليامات تخرج، قالوا لها فوتوها، زادوا لها عام، ça fait 3 ans. وانتم يا عائلة هانا شايفين بنتكم في الخرا، على راكم مدين الناس وتخبروهم اش راه كاين في قضية بنتكم؟ ياك بنتكم في الخرا وانتم زايدين عليها. دروك هذيك الانسانة اللي جبتوها وقلتوا لها بنتنا غادي تخرج وبنتنا غادي دير، ها على جالها هي زادوها عام. صاحب بنتكم راه عندها مشاكل، فوتوا مشاكلتكم بيناتكم. على فلان يبقى يعرف وعلان يبقى يعرفوا، كو كاع ما خبرتوش هذيك فلانه وخا c'est-à-dire المحكمة قالت باللي باينة راكم مخيطين. والله لا العظيم لا هضرت معايا وحده، نقول لكم تقريبا كانت معاكم في الجلسة تاع نهار اليوم، كانت معاكم في تأييد تاع الحكم. والله العلي العظيم راني نهضر لكم بكل عبارة صريحة وربي شهد عليا، وهذا مغرب. هما كانوا صح OK درسوا القضية، OK من بالك عام، عام وشهرين، ما تحسيش تطيح في la grâce يخرجوها. خرجت وحده تهدر هنا تخرج هذو الايامات، هنا تخرج هذو الايامات. حاجة باينه، ال juge راه يتفرج، المحامي راه يتفرج، المحكمة راه تتفرج complet. قال لك كيفاش راكي تقولي كي من هكا؟ هيا زادوا لها عام، ولات في 3 سنين. قالت لك مستحيل هذه الهضره. قلت لك قسما برب الكعبة وقسما بما انزل على محمد لا كان عندها الشرع اليوم. هذا الشيء اللي صرا، هذا واش نقدر نقول لك. مالا عائلتي انا المرة الجاية بنتكم كي يكون عندها الشرع زموا فمكم. جايبين الناس و هاي جبتوها دروك في عائلة بنتكم. قالت لك هي قبل كانت 3 سنين، كانت عامين مدام، كانت 2 ans.